خلونا نبسط البروبلم بتاعه الكونفوليوشن ل 1 dimension عشان نقدر نعرف ازاي بنحسب الاوتبوت سايز من الكونفوليوشن اوبريشن. في السنجل دايمنشن دي الايكويشن بتاعه الكونفوليوشن. فاحنا بنقول ايه لو احنا هنعمل كونفوليوشن بين تو سيجنالز اف وجي، على الاوبريتور بتاع الكونفوليوشن بنرمز له بالاستريكس دي. و الايكويشن هنا بتقول ايه لو احنا في الكونتينوس سبيس، يعني عندي كونتينوس سيجنالز، فهنحسب الاوتبوت عند كل تايم تي، وهنقول ايه انه الاوتبوت دوت هنحسبه نتيجه انتجريشن. طبعا الانتجريشن لو احنا في الديسكريت دومين هيتقلب لسميشن. الانتجريشن ده هو عباره عن ان احنا بن ابلاي الاف اوف تاو، وتاو دي هي البارامتر بتاع الانتجريشن، هنعمل لها سلايدنج بدلتا تاو دي تاو، ونقعد كل ما نسلايد، احنا هنا بنسلايد جي، كل ما نسلايد جي نضربها في اف ونجمع. والاوبريشن دي هنعملها او الانتجريشن ده هيحصل لكل نيو فاليو اوف تي. ناخد بالنا انه عندنا تو تايم بارامترز تي وتاو. التي دي هي الاوتبوت سيجنال اندكس، والتاو ده هو السلايدنج بتاع الفلتر على الانبوت سيجنال. طيب عشان نوضح الكلام ده تعالوا نشوفها بالرسم. فهنقول ايه لو انا عندي الفلتر هو الجي الاحمر ده، والسيجنال اللي بعمل لها فلترنج هي الاف الزرقاء. فاول ستيب بنقلب الجي، بنجيب لو انا عندي جي اوف تي بنجيب جي اوف ماينس تي. جي اوف ماينس تي هي الميرور بتاع جي اوف تي، وبعدين بنشفت جي اوف ماينس تي دي برقم كبير جدا لغايه لما نبعدها عن اف اوف تي، وبعدين نبتدي نسلايد جي اوف تي ماينس تاو. هنقلب الاندكس دلوقتي من تي لتاو، هنبتدي نسلايدها يمين سنه سنه لغايه لما يحصل اوفرلاب ما بين السيجنال الحمراء والزرقاء. كل ما يحصل اوفرلاب بنضرب الاوفرلاب سامبلز في بعض، وبعدين بيطلع لنا اوتبوت عند قيمه السلايد اللي احنا عملناه. يعني فور اكزامبل مثلا لو عملنا سلايدنج لجي اوف ماينس تي دي بحيث انه يبقى ايه السيجنال الحمراء والزرقاء جاست متلامسين عند الزيرو، هنا مفيش اوفرلاب فبالتالي الاوتبوت زيرو. لو عملنا سلايدنج شويه الاوفرلاب هيكبر، فهنضرب الاوفرلاب سامبلز في بعض ونجمعهم، ويطلع لنا اوتبوت عند قيمه الاوفرلاب اللي احنا عملناه، اللي هو التاو اللي احنا عملنا لها اوفرلاب. لو واحد يبقى اكننا بنجيب الاوتبوت عند تي ايكوال 1، ونقعد نعيد الكلام ده. ده في ال1 دايمنشن. طيب في ال1 دايمنشن ايه لو احنا عندنا الانبوت سيجنال، هنروح بقى للديسكريت دومين. لو انا عندنا الانبوت سيجنال فيها n سامبلز والاوتبوت والفلتر فيه m سامبلز، فعندنا تو نمبرز n و m. طيب النورمال كونفوليوشن بيقول انه نتيجه السلايدنج والضرب والتجميع دوت هيبقى الاوتبوت سيجنال هي n بلس m ماينس 1. ده النورمال كونفوليوشن او التراديشنال كونفوليوشن، فاكن الاوتبوت سيجنال هي اكبر من الاثنين.